عايز اتكلم في عايز اتكلم في حتة اللي هو آه، حاولوا ما تزعلوش على الوقت اللي ضيعتوه مع حد. طالما انت ما حاولوا ما تزعلوش على حد طالما انتوا عملتوا اللي عليكوا، اديتوه كل اللي قدرتوا تدوله، ما قصرتوش. في ناس فاكرة ان مثلا لما حد يزعل على حد ان هو مشي من حياته او اختفى او كده، فكان هو بيزعل على الشخص. لا، هو في الاغلب بيبقى زعلان على نفسه وعلى الوقت اللي هو ضيعه معاه، مع انه كان ممكن يستثمر في الوقت ده لنفسه. بس ما بتمشيش كده. الشخص ده دخل حياتك هو فترة، هو كده كده اولها واخرها هو كان فترة، بس انت كنتش تعرف ده. بس اديك عرفت الشخص ده مشي، او انت اللي مشيته. انت ممكن تمشي حد وقت ما تحس ان هو لا خلاص مش مكانه. دي مش انانية عامة، ده احترام للذات. انت بتحترم ذاتك لدرجة ان انت مش عايز الشخص ده يبقى موجود في حياتك. مش معنى ان الشخص ده مشي يبقى انت تزعل، انت زعلان عليه. انت زعلان على الوقت اللي انت ضيعته معاه، بس انت استفدت. اتأذيت ما اتأذيتش، فترة حلوة فترة وحشة، انت استفدت ان انت ما تديش غير لما تاخد من الشخص. استفدت ان انت ما تديش طول ما انت شايف الشخص ده مش مهتم بان انت تديه او مش مقدر ده. انت في ناس ممكن تديها حاجات، تديها مشاعر، تديها اهتمام، تديها حب، هي مش فاهمة ان ده عطاء، فاكر ان ده حق مكتسب هما لازم ياخدوا ده. لكن لا، مش كل الناس تستاهل تاخد كل حاجة. فمش معنى ان انت متضايق عشان ضيعت وقتك مع حد ده معنى ان الحياة انتهت. لا، هي ممكن الحياة تكون ابتدت بسبب الموضوع ده. انت ممكن بعد كده تبقى تفهم نفسك اكتر، تفهم انت المفروض تعمل ايه ما تعملش ايه، تكتشف نفسك، تكتشف ذاتك، تكتشف انت عايز ايه. تكتشف انا اديت الشخص ده ان انا اصلا محتاج ان انا اديتهوله. انا محتاج ان حد يهتم بيا، محتاج ان حد يحبني، محتاج ان حد يعمل. انت ممكن تكون انت محتاج الكلام ده عشان كده اديتهوله. في ناس كده بتدي الناس الحاجات اللي هي عايزاها. المخ نفسه بيبقى مش عارف الموضوع في المخ ولا ده ايه، بس اللي هو انت بتديله من غير ما تحس. عقلك الباطن بيعطي، يعني بيقول لك ادي للشخص ده كذا وكذا وكذا، فانت بتدي للشخص ده كذا وكذا وكذا. بس انت متعرفش ان انت اللي عايز الكلام ده، مش هو. هو مش عايز، مش فاهم معاه، بس انت اللي عايز الكلام ده. اه انا عارف، بس واحد كشاف زي ده مش هيكلفك جنيه. فين انا معتز فلوس ده؟ لا ماشي يا جمال. اه تجميل.